هواة أمل. السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في الفيديو ديال اليوم. كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده دائما. اليوم ان شاء الله غادي نقترح عليكم طلبيه ديال الكوتي اللي فيها انا عندي الكاليط وقريشلات اولا القرص اللي كيجي ناجح مليون في المية. ان شاء الله الا جربتوا هاد الوصفات هادو ما غاديش تندموا عليهم. وكذلك غادي نخلي لكم الاثمنه في اخر الفيديو، نخليكم تتابعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تكتشفوا جميع مراحل التحضير ديال هاد الوصفات هادي. ولا عندكم اي اقتراح اولا اي وصفه بغيتوني نحضر لكم، ما تنساوش تخليوها لي في التعاليق، وكذلك تشاركوا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء. وكنشكر جميع البنات اللي كيشجعوني وكيخليو لي لي كومونتير ديالهم. نخليكم باش تعرفوا على المكونات وطريقه التحضير ديال هاد الوصفات هادو. ان شاء الله كما قلت لكم الا جربتوهم ما غاديش تندموا عليهم، ونتمنى لكم فرجه ممتعه. بسم الله. في المقادير ديال القرص غنحتاجو فيه هنا عندي كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر. بالنسبه لهذا الكاس هذا فهو صغير، الا استعملتوا كاس ديال العنبه غادي تستعملوا النص ديالو. وعندي كذلك بيضه كامله، معلقه ديال النافع، كذلك عندي هنا معلقه صغيره ديال خميره الخبز اللي درتها مع السكر حتى كيتفاعلوا كما كتشوفوا معايا. معلقه صغيره اللي درت مع معلقه ديال السكر والماء دافي، وعندي ساشي ديال الفاني والدقيق اللي غنجمعوا به الخليط. غنبداو بسم الله في الطريقه. اول حاجه غادي نديرها غادي نضيف كاس ديال الماء يكون دافي في البلاصه فين غادي نعجن، يعني في الاناء اللي غنعجنوا فيه. غادي نضيف الزيت وغادي نضيف السكر والفاني وغادي نضيف البيضه وكذلك النافع، جميع المكونات والخميره، يعني غنخلط جميع السوائل وغنبدا نضيف الدقيق شويه بشويه حتى كنحصلوا على واحد العجينه اللي كتكون متماسكه. وكنخليوها شويه تكون مطلوقه. البنات حاولوا ما تقصحوهاش بزاف باش يجيكم هذا القريشات ديالكم يجيوكم خفاف وزوينين. وكذلك غادي نضيف واحد خميره الحلويات اللي من وزن 8 غرام. كنبقاو نضيفوا الدقيق شويه بشويه حتى كنحصلوا كما قلت لكم على واحد العجينه اللي كتكون لينه، وكندلكوها على سطح العمل. الا كانت عندكم العجانه راه كتدلكوها، واخا تبان لكم كتلصق ماشي مشكل، المهم انها تكون مدلوكه شويه، تقريبا ندلكوها واحد 2 دقائق حتى 3 دقائق وكنخليوها ترتاح. فضروري العجين اننا ندلكوها شويه البنات الا بغينا تجينا ناجحه. وكذلك نخليوها مرخيه شويه، يعني ما تكونش قاصحه. هنا غنخليها ترتاح اولا تخمر، وغندوزو باش نوجدوا لي غاليط ديالنا اللي غندخلوهم الفرن، لان العجين كيخصها ضروري تخمر. بالنسبه للغاليط غنحتاجوا نفس الكاس اللي عبرت به الاول غنعبر به دابا، كاس ديال الزيت وكاس ديال السكر. عندي بيضه كامله، معلقه ديال المربى. بالنسبه لي استعملت غير المربى ديال المشماش، ممكن تستعملوا اي نوعيه عندكم. وعندي خميره الحلويات 16 غرام وساشي ديال الفاني. بالنسبه لخميره الحلويات تستعمل 2 اكياس. الا كان عندكم العبار كديروا 16 غرام. غندير جميع المكونات في الاناء اللي غادي نخدم فيه، يعني البيض ومع سنيده والسكر وكذلك المربى. كما قلت لكم بالنسبه لي المربى استعملت المربى العاديه، ممكن انكم نتوما تستعملوا هذيك السائله اللي خاصه بالحلويات. انا ما كانتش متوفره عندي غير هذه العاديه فاستعملتها وجات مزيانه، يعني ما جاتش دوك الطريفات ديال الكونفيتير اولا المربى ما جاوش باينين في الكاليط ديالنا. يعني لانهم فاش عجنت العجينه فنساجموا جميع المكونات صافي. هنا كنخلط مزيان جميع المقادير، وما نساوش واحد القريصه ديال الملحه. البنات نسيت ما ذكرتهاش، ضروري كنضيف واحد القريصه ديال الملحه صافي. هنا كنبقى نضيف الخليط ديالي، كنبقى نضيف ليه الدقيق وانا كنجمع بالخلاط اليدوي. من بعد ان شاء الله عاد غادي نستعمل يدي. حاولوا تبقاو تضيفوا الدقيق شويه بشويه، يعني ما نضيفوش كميه كثيره ديال الدقيق. هنا من بعد ما قربت تجمع لي العجين ديالي كما شفتوا اولا الخليط ديالي، ضفت خميره الحلويات وكذلك زدت الدقيق وبقيت كنجمع. هنا غادي نحيد الطراب وغادي ندوز باش نستعمل يدي، لان في هذه المرحله هذه خصنا نحيدوا الطراب ونستعملوا يدينا. ممكن انكم تستعملوا يديكم من الاول فماشي مشكل، المهم كتخدموا على الطريقه اللي غادي ترتاحوا فيها نتوما. كنبقاو نضيفوا الدقيق شويه بشويه. غير حاولوا البنات بالنسبه للكميه ديال الدقيق هنا راه ما محسوباش، لان الخليط ديالنا كنبقاو نضيفوا فيه الدقيق حتى كنحصلوا على واحد العجينه اللي كتكون متماسكه. المهم انا في هذا الكاليط هذا كان عندي المجموع ديال الدقيق 400 غرام، ولكن انا ما استعملتش كامله لان الكميه اللي عندي فهي ماشي كثيره بزاف، لان السيده بغات 12 حبه. انا تقريبا هذه الكميه اللي عطيتكم فهي 12 حبه، جات مزيانه، ما جاوش كبار بزاف، جاو متوسطين، يعني ما صغار بزاف ما كبار بزاف، جا الحجم ديالهم مناسب. المهم هنا من بعد ما كنجمع العجين ديالي كما كتشوفوا راه كيتلصق في اليدين ضروري.
كنديروا واحد شويه ديال الزيت في اليدين ديالنا وكنبداو نشكلوا في لي غاليط ديالنا. غير اهم حاجه البنات حاولوا انكم دائما ديروها باش تاخذوا العبار مضبوط. حاولوا انكم دائما تقطعوا العجين كلها، يعني تقسموها الجزيئات كامله يعني كما كيواضح عندكم في الفيديو، ومن بعد عادوا تشكلوا فيها هكايا باش كيجيكم الحجم واحد. الا كان عندكم الميزان كتعبروا، بالنسبه للبنات اللي باغيين يعبروا في الميزان فكتعبروا. انا دائما كنحاول نخدم غير عينيه ميزاني، لاننا كنكون يعني كناخذ العبار بعيني ميزاني. فانتم الا بغيتو ما يجيكمش وحده كبيره وحده صغيره فتم كتعبروا باش كديروا العبار مضبوط في يعني في كل وحده كديروا ما بين 70 غرام حتى ل 100 غرام على حسب كما قلت لكم الحجم اللي بغيتو نتوما، بغيتوهم كبار اولا صغار. ولكن انا جاني هذا الحجم مناسب كما شفتوا معايا. انا قسمت العجين وبديت يعني كنشكل فيها بهذا الشكل هذا. غادي نستمر بهذه الطريقه هذه ومن بعد ان شاء الله غادي ندوز باش غندهنوها. هنا بالنسبه للدهن غادي نستعمل صفر ديال البيضه كامله، غير صفر بوحدو مع واحد شويه ديال الكاكاو المر، لان ما عنديش قهوه سريعه الذوبان فاستعملت هذا الكاكاو المر. تا هو تيعطي نفس النتيجه ديال القهوه سريعه الذوبان. وكتستعمل واحد شويه ديال الخل على هذا البيض هذا باش هكايا ما يجيكمش زفر فاش دهنوا به ما كيجيش زفر. ضروري كنضيفوا له واحد القطرات ديال الخل. كنخلط جميع المكونات يعني البيض مع صفر ديال البيض عفوا مع داك المعلقه ولا نص معلقه ديال الكاكاو المر اللي استعملت، وكندهن الكاليط ديالي كما شفتوا معايا. كيجي شكلو هكا مناسب صراحه زوين بزاف، ويعني ماشي كبير بزاف ما كنحملش من داك اللي كيكونوا كبار بزاف. فما هادو كيكونوا زوينين وشكلهم حتى هو زوين ومناسب، حجمهم مناسب. صافي هنا غادي ندهنهم كاملين بهذا الخليط هذا اللي سبق لي وحضرته معكم، وغادي نبدا نشكل فيهم بالفورشيط. يعني بالنسبه للتشكيل اولا التزيين راه كيبقى لكم حسب الرغبه ديالكم. ممكن انكم غير تدهنوهم هكايا وتخليوهم اولا تزينوهم بالفورشيط كما غادي تشوفوا معايا في الفيديو. وبالنسبه للفران في هذه الاثناء هذه راني سخنته يعني خليته شاعل ونقاست العافيه وحطيت لي غاليط ديالي مباشره. يعني ما كنكونش سخنته من قبل مزيان، غير شعلته وبديت كندهن فيهم كما كتشوفوا معايا. وغادي نشكلهم بهذا الشكل هذا بالفورشيط ولا بالشوكه صافي، وغادي ندخلهم الفران حتى يطيبوا. وغادي ندوزو باش نبداو نوجدو في العجين ديالنا اللي غادي تكون ارتاحت هكايا. باش كتسبقوا دائما البنات حاجه اللي غادي تكون فيها الخدمه، مثلا العجين اللي خصها ترتاح اولا تخمر كنسبقوها هي الاولى، والاشياء اللي كتوجد دغيا كنخليوها هي الاخرى هكايا باش كتكون عندنا الخدمه مضبوطه وحتى حاجه ما كتغلب علينا. يعني حتى الوقت كيكون الاشياء هذه كنحضروها في وقت وجيز وكتجينا ساهله، ما كنبقاوش واقفين بزاف في الكوزينه. غير خصكم تنظموا الوقت ديالكم وتعرفوا كل حاجه وقتاش خصكم توجدوها. المهم هنا خليت لي غاليط ديالي كيطيبوا ودزت العجين ديالي كما قلت لكم كنشكل فيها. غادي نرش واحد شويه ديال الدقيق يعني كما كتشوفوا غير رشه خفيفه ماشي كثيره بزاف. وغادي نبدا نقطع في العجين ديالي وغنحطهم على جنب باش غير نخرج اللاطه ديالي من الفران ونحط فيها الخبيزات ديالي وهما باقي يعني اللاطه كتكون سخونه حتى في الخميره ما كيتعطلوش لينا بزاف. يعني حتى فاش كنبغيو نخمروهم ما كياخذوش لينا بزاف الوقت، لان اصلا ديجا اللاطه سخونه فدغيا غادي يخمروا ما غاديش يتعطلوا لينا. كما كتشوفوا معايا كندير فيهم الحجم صغير حتى هما ما كنديرهمش كبار. ممكن انكم نتوما ديروهم كبار. بالنسبه لهاد الكميه اللي درت انايا فخرجت ليا 16 حبه، يعني 16 قريصه ديال اولا القريشلات. المهم كنشكلهم بهذا الشكل هذا. ممكن الا بغيتو تصغروهم اكثر من هذا من هكا ممكن اولا تكبروهم شويه. المهم انا درت هذا الحجم هذا فهو مناسب، يعني ما كبار ما صغار وجاو مزيانين. غنستمر بهذه الطريقه هذه حتى كنكمل الكميه كلها اللي عندي، وفي نفس الوقت الكاليط ديالي كما قلت لكم راه كيطيب. العافيه كتكون خفيفه وما كتكونش مجهده بزاف هكايا باش كيدخلوا الطياب من الداخل وما يتحركش لينا من يعني باش ما يتحركش لينا من برا ويبقى لينا خضر من الداخل. ضروري كنخليو العافيه مهيله. صافي هنا من بعد ما كنخرج الكاليط ديالي كما شفتوا معايا ها نتوما الشكل ديالو راه كيجي كله محمر، كيجي شكله زوين. وحيت العافيه مهيله البنات دائما الطياب مهم في كل حاجه. هنا غادي نحط الخبيزات ديالي في اللاطه وغادي نحاول نقرصهم شويه. ضروري كنقرصوهم شويه لان باقي غادي يتنفخوا وكيجينا شكلهم زوين الا قرصناهم. صافي هنا غادي نقرصهم وغنخليهم يخمروا. ضروري غنخليهم يخمروا شويه. صافي البنات كما قلت لكم غنخليهم يخمروا واحد شويه. كما شفتوا معايا ضعف الحجم ديالهم لان اللاطه كما قلت لكم راه سخونه وغادي تسرع علينا العمليه ديال الاختمار. صافي غادي ندهنهم بصفر ديال البيض
ومع ثاني شويه ديال الخل. ضروري كنديروا شويه الخل في البيض هكا باش ما يحيد لينا الزفوريه، ما كتكونش ديك الزفوريه في القرص ديالنا، لان الا خلينا البيض بلا خل بلا حتى شي حاجه كيجي شويه زفر، واخا كيطيب كتبقى ديك الزفوريه. المهم هنا اشنو البنات غادي ندهنهم بالبيض وغادي نرشهم بشويه ديال الزنجلان. نتوما التزيين كيبقى لكم حسب الاختيار، ممكن تخليوهم هكاك. وغادي نرجعهم للفران، هو الفران راه سخون ولكن العافيه مهيله حتى الاخر ديالو باش يكملوا الاختمار ديالهم، وفي نفس الوقت كيدخلهم الطيب كيطيبوا مزيان على خاطرهم، لان الا جهدنا العافيه والفران باقي سخون ما غاديش يطيبوا لينا وغيتحرقوا لينا على برا. فضروري البنات كنأكد على العافيه انها تكون مهيله، يعني نقصوا الفران حتى الاخر ديالو، لانه هو اصلا سخون وهما باقي ما خمروش مزيان، يعني غير خمروا بحال غير نص خمره. ودهنتهم ورشيتهم بالزنجلان صافي، وغنخليهم عوض ما نخليهم يبقاو يخمروا مره ثانيه غندخلهم للفران نخلي الفران ناقص مزيان هكا كيخمروا وكيكملوا طيابهم وكيجيو ناجحين بهذه الطريقه هذه. ما غاديش تندموا عليهم ان شاء الله الا جربتوهم. وكيكون هذا هو الشكل ديالهم. هنا يلا خرجتهم من الفران راه باقيين سخان، كما شفتوا اللون ديالهم كيجي ذهبي وكيجيو خفاف وهشاش من الداخل، والحجم ديالهم كما قلت لكم كما كتشوفوا راه مناسب. وهنا كنخليو الكاليت ديالي وكذلك القريشلات ديالي حتى كيبردوا مزيان. حاولوا انكم ما تجمعوش الاشياء في هكايا في البواطات اولا في الحاجه اللي غادي تسربيو فيها الناس، ما تجمعوهمش وهي باقا سخونه لان غادي تعرق وغادي تفسد لينا. فمن الافضل انكم تخليها حتى تبرد على خاطرها وكتجمعوهم. وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا ان شاء الله. ما غاديش تندموا الى جربتوا هذه الوصفات سواء ليكم او للطلبيات بالنسبه للبنات اللي باغيين يبداو المشاريع ديالهم، فيتوكلوا على الله كل شيء ان شاء الله ممكن. بالنسبه للاثمنه البنات القريشلات كندوزهم بدرهم ونص يعني 30 ريال، وهذاك الكاليط بدرهم لان حجمهم مناسب. يعني كانوا كبار من هكا راه كتزيدوا نتوما على حسب الحجم. انا درتهم ديال القريشلات ديال درهم ونص والكاليط بدرهم. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. نخليكم ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده وفيديو جديد، وما تنساوش تبارطاجيو الوصفات، ونخليكم ان شاء الله في امان الله.